ثم يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي يعطي خطيئته ربي هب لي حبك والحب الصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي وردا جنة النعيم ربنا إنك من تدخل النار فقد أنسيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان آمنوا بربكم آمنا ربنا فاغفر لنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وإن تغفر لنا لنكونن من الخاسرين إنك أنت التواب وهب لنا من لدنك رحمة وأدخلنا من النار ومن تبعني فإنه مني ومن في ذلك إن بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة واجعل في الدنيا حسنة وفي الآخرة ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتقوا سبيلا
عذاب الجحيم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وأزواجهم ربنا وذرياتهم إنك لا أنت لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب